السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ احوالكم طيبه؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. نتوما كتشوفوا هذا الفيديو اليوم معايا عزيزه. يفو تشوفوا تعرفوا، نقول لكم راه معايا عزيزه. عرفوا شيين مودانيسا والتخربيق كامل. المهم جاتنا واحد الكولي فريمون بيغ اول واحد الكولي، 3 ديال لي كولي ماشي واحد، ها هو الثالث. بيغ اول فيه بزاف ديال الحوايج. المهم الا جا الفيديو طويل غنقسمو لكم على جوج المرات، على جوج ديال لي فيديو، على حسب لي زارتيكل. مي راه باين ان لي زارتيكل بزاف، حيت ديجا ما عقلناش شنو كنا خدينا، وماشي غير بوحدنا اللي خدينا، شحال من واحد خدا من خلال هذيك الباج ديال الانستغرام اللي كنت حطيت لكم، وغنعاود نحطها لكم ثاني اللي بغيتو شي حاجه تاخذوها. هي هاد الكولي كانت وصلت دغيا. المشكله اللي كان عندنا فيها هي لا ليفريزون، ياك تعطلات لينا في لا ليفريزون. مي ابار ان وصلت دغيا واخا كانت لا فان داني كانوا كيديروا داك الميزاجور ديالهم وداك التخربيق. المهم شحال خدات؟ شي 20 جور بحال هكا، ما كاملاش 20 جور. تعطلات لينا غير في لا ليفريزون من ارامكس من هنا من المغرب. في المغرب اللي عندنا حنايا خدات واحد سيمانه تعطلات، ولكن كان عندهم مشكل المهم ديباسيناه. المهم هنا عندنا 3 ديال لي كولي باش غنبداو. بعدا ديجا عزه راه خدات واحد المونطو، ها هي لابسه، غادي نحطوه لكم في لاباج انستغرام. تاخذ هنا شويه باش يبان زوين وطويل، وفيه هذيك لا سانتور دودون. هي دودون طويله، وقالت لي سخونه بعدا داكشي اللي من خلال داك هذا الماتير ديالها راه كتبان سخونه، فيها اللاواط. مي زوين. بشحال كنتي خديتي هذا؟ كان بروموسيون هذا 100 ايكير. المهم بداو على بركه الله. انا يلاه جيت من الخدمه وما نقولش لكم الدار عندي مرونه. كنقاد في واحد في الدوش عندي وفي البيت ديالي. البيت كنصايفي واحد لاكاك ديجا قلتها لكم. عندي الروينه راه الا قلت لكم دابا هاد المانطه شادينها حاطينها فوق الحوايج وجالسين غير باش نصوروا هاد ما بغيتش نفلت انني ما نوريكمش هاد ديزارتيك. المهم بداو على بركه الله. باش غنبداو بهذه اللي كتبان صغيره، ما تحتاجش لا فلوس لا والو. غادي نفرشكوها غير بايدينا. غنحط لي زارتيك كاملين هنا. المهم المره اللي فاتت ما جاتني حتى شي ساشي فيه ما جانيش شي بوكسين فيه شيين. ها جاتني هذا دابا، ممكن ماشي انا جاتني هذا لطيفه جوجها. هادو السبيطات نخليهم هما الاخرين. غنبداو نبداو بلي بول. هذا ماشي بول، هذا جيلي. هذا ديجا انا عجبني في الموف، كيجي مع لي شوميز خطير. كيلبسوا لي فوالي بحال كديري شوميز طويله لي مونش طوال وكديري فوق هنا خطير في الموف ديالو. شتي الموف ديالو كبير. ها نتوما شوفوا كيفاش داير، فريمون غزال كيما في هذا، كيما في السيس ديال شي زوين وخفيف. لا ماتير ديالو خفيفه، ما كتحتاجش بيه ثقيل. لا فريمون غزال. ها نتوما ما عقدتش على الثمن ديالو، مي غادي غنديروا ليه سكرين شوت باش تعرفوا الثمن ديالو. نحط لكم نقدر نحط لكم حتى اللين ديالو اللي بغاه، حيتاش فيه لوينات غزالين. فيه المو، فيه واحد الخضر بارد، فيه الكري، فيه النوار، فيه حتى البلو مارين جو كرو. هذا بيل هكا سميطات. ما كيجيش هابط، كيجي طالع شويه. كيجيش هابط. الا ماتير ديالو زوينه، الثوب ديالو زوين حتى هو. غنحط لكم هذا اللين ديالو. هادو ماشي ديالي، هاد لي زارتيكل اللي غنوريكم دابا ماشي ديالي. هكا رجعي عزيزه تكلافي. هنا كوك. انا يلاه ما غاديش نحلو وي. غادي ندير واحد لي طومو ان شاء الله. عجبني واحد لي كوك، في بني عندهم لي كوك غزالين. حتى هذا غزال زوين. نتوما وما دير شي 32 درهم جو كخوا، ولا بحال هكا. دير شي 32 درهم بحال ما هكا. المهم هما الاغلبيه في شيين دايرين غير ديال الايفون. لا بلوبار ما دايرينش ايفون سامسونج. ما دايرينش ابار ايفون وسامسونج. كتلقاو هاد لارتيكل بحال هاد لارتيكل، وكتلقاو فيه واش 7 بلس، واش اكس، واش كاع الانواع ديال لي زايفون.
لي زوين كشكل زوين. ندوزو دابا لهادي. هادي ما عرفتش ديال من هادي. زوينه. ديال ميديوم. ها نتوما ديال القطيفه. زوين. التيسو ديالها زوين هكا تصلح لدومي سيزون. زوينه وفيها لي بوش غزاله. فهمت دابا هي هاد صاحبتي اللي خداتها مع خدات هذاك البول سميطات غتخلي هذه محلوله وغتلبسو تحت. زوينه فريمون زوينه. شوفي هذه كتبان قاده باش شوفي لهم دابا مزيانه. لا كولور ديالها بيج. حتى هذه جو كخوا كاينه في الالوان ياك فيها الالوان هاك عزيز حتى كلا في بيدي طيب. شنو ثاني؟ هذا الليغينز هذا لا زوين ما تقيش. انا اللي ما كيعجبنيش في هادو ديال اللي كيكونوا ديال الكوير هكا كيكونوا ثقال. هذا خفيف هذا زوين وكي ها نتوما لا زوين الراتير ديالو زوين. ها نتوما هادي طاي هادي سمول ما عرفتش تجي ولا لا تقدر تجي. شوف كيفاش داير لا فريمون غزال داك ليفي ديال الكوير مي هو لا ماتير ديالو ما عرفتش كيفاش دايره بيزار ولكن زوينه ماشي داك اللي غيديرونجي في اللبسه. هذا عجبني. هذا باش يبين حتى هو ديال صاحبتي اللي كي عزيزه. هادو ديال واحد الصديق عزيز على قلبي. هادو ديال حسن زوينه سخونه نسير فنه. هادو دي بونطوفل هادو دايرين شي 100 وشي حاجه واقيلا 164. لا فريمون زوينين ورطبين. لا ماتير زوينه. دابا ندوزو لليسار. زوين هاد الصاك هذا ها نتوما ديجا كيجيبوهم معمرينهم بحال ما هكا بشي بهكا معمرينهم هكا باش ما كتخسرش ليهم هذيك لا فورم ديالهم مع هاد الزحاط والديوانه وهداك الشيء كامل باش يبقى مزيان. الماتير ديالو الجلد ديالو الكولور ديالو زوين. شتي لا فريمون زوين. دايرين ليه هذا كتحزميها كيما بغيتي. هما شي كيحطوا لك هذيك لابون ديريها كيما بغيتي بحال ما هكا. وفيه سميطه طويله. شفتي السميطه كيفاش دايره؟ فيه سميطه ديالته طويله بحال ما هكا. لا كولور زوينه حيت اصلا هاد لا كولور كاينه بزاف. تيا هذا تا هو ديال صاحبتي. هاد الكوليه هذه ما فيهاش شي حاجه ديالتنا حنايا. كاين شي حاجه ديالتنا حنايا. زوين غزال. لا غزال هذا. ها نتوما بحال هذاك الخضر داك القصبي اللي كنت خديت ولكن هو كبير عليه شويه وجاي في الصاله ماشي بحال الاخر. انا عندي فيه السميطات هنا من الجناب هذا فيه هنايا زوين. لا فريمون زوين. حتى لا ماتير ديالو فريمون غزاله. شوفوا السميطه ديالو كيفاش دايره. دايرين ليه هاد السميطه هكا فيها هكا حيت اصلا هاد السلسله هادي طوندونس بزاف كتلقاوها بزاف في السيكان في هكا في لي كولي كاينه بزاف وحتى في لي سانتور كتكون حتى هي كتجي زوينه. لا فريمون زوين. فيه بلاتي فيه دو سانتور. ها نتوما هادي كاع خلاص. هادي زوينه هادي بزاف. هادي ليفي ديال البلاستيك خطيره. تهزيه يا بسمطه طويله يا بهاد السميطه القصيره. هادي يعجبها. غزال. شتي كيفاش داير؟ لا فريمون غزال هكا. ولا ديري سمطه طويله وحتى الجلد ديالو غزال. هذا الشيء ديال الخنافيس الصغار والكنافيس الصغار. فني لا ماشي ديال جنة ديال مريم ديال لينا. والله الا ندمت ملي ما خديتوش الجنة.
فريمون غزالين ومقطمين بزاف. ها نتوما مصوفين من الداخل كي دايرين حتى ما يديروا والو 84 بحال هكا 85 بحال هكا غيكون حتى ما يديروش ومخدومين واعرين. ها نتوما حتى لا كولور غزاله كيفاش دايرين فريمون سخانين صح لهاد الوقيته هادي يدفيو الرجلين. شوف كيفاش دايرين. هادو ديزيسبا يا اختي ها انت شو دايرين. ها دايرين لا زوينه طيط بيضاء. لا. غندوزو دابا الكوليه الثانيه تحتاج منا اش غندير. لا نخلي هذه هي الاخرى. ندوزو لهادي بسم الله. علاش قلت لكم ندوزو لهادي حيت هي اللي فيها لي زارتيكل ديالي انا. بسم الله. اول حاجه ديالتي واقيلا لا ماشي ديالتي لا ماشي ديالتي تجي خويا. المهم قلت لكم في الاول بنات ولكن دابا كاين البنات وولاد بجوج. هذا السروال ديال خو عزيزه. شحال هذا كان في الفونت فلاش ديك الساعات. هذا كانوا دايرين حاطينه في الفونت فلاش. الفونت فلاش اشنو هي فونت فلاش؟ الفونت فلاش هي اللي كيشدوا دوك لي زارتيكل اللي كيكونوا سوندي في هذاك النهار في هذيك لا جورني. الا لقيتو شي حاجه في فونت فلاش خصكم تاخذوها في نفس النهار سينو ما حيت كيتبدل كل نهار كيكون عندهم دي زارتيكل من غير دوك اللي كانوا حاطين. واعر كتشوف الداخل شوفوا معايا ديال البرد. شوفوا كيفاش داير خطير. واعر والجين ديالو خطير وما كتحسيش فيه تخيل. واخا مبطن ما كتحسيش فيه تخيل. هانتوما شوفوا كيفاش داير. بحال يجي الخوك راه جاي كبير. لا راه كبير عشان غادي ينقصوا. لا هانتوما شوف. لا فريمون وماشي زعما مخيط منه فيه. خطيرين هاد الناس. هانتوما شوفوا كيفاش داير فريمون غزال وبون افير. هادي ديال من ديال خوك. لا هادي ديال صاحبتي. كنشوف ديالتك. هادي كابوش في البيض كتبان سخونه اصلا كتبان سخينه. ها انتم كيفاش دايره بالقب ديالها ولا ماتيغ كتبان زوين. هادي شنو اللوينات اللي فيها وقيلا غير البلون بشحال دايره؟ 136 درهم. تستاهل الثمن ديالها صراحه. لا زوينه سخيخه. هانتوما اصلا هادو اللي كيجيو اوفر سايز هما اللي كاينين دابا بحال ما هكا. والكميمات وفيها لي بوش هنا من القدام. لا فريمون زوينه. هانتوما واخا سخونه ما كتحسيش بها ثقيله. تبع عزيزه. هذا تول. هذا تول. حتى هو كان فونت فلاش ديك الساعه. حتى هو فونت فلاش شحال كان؟ دايرين ديك الساعه ب 116 درهم. حتى هذا كان فونت فلاش 116 درهم. هانتوما لا فريمون لا ماتيغ ديالو زوينه. الخيط ديالو زوين. لا زوين. شوف كيفاش داير. فريمون كنبغيو نوصل لكم ليدي ديال زعما لا ماتيغ كيفاش دايره. كانت ماتيغ ماشي هي هذيك راه غنقول لكم راه ماشي هي مي هادو لحد الساعه كلشي طوب والله الا كلشي طوب. هذا رطيطب وزوين يتلبس دومي سيزون ويتلبس حتى في البرد غتلبسي تحت منه شوميز ولا شي حاجه. لا فريمون زوين حتى لي كولور ديالو زوينين. هذا حتى هو كود كور. وهذا الكاب ديال اختي حتى هو هذا داير شي 200 وشي حاجه. 200 وشي حاجه. هذا صافي. لا زوين واعر. لا فريمون واعر. واه غنديرو هانتوما. لا فريمون خطير. ودار ليه هنا دار ليه هنا سانتور يا تدوريها على هانتوما واعر. سانتور يا تلبس معاه شي حاجه في الاورانج. هانتوما لا كولور اللي فيه الاورانج وفيه النوار وفيه البيج. هاد كيقولوا ليه هاد لا مارك هادي بي دو بول. هادي بي دو بول هي اللي كنا واخدين في الشيله اللي غيناهم الحي حساني. هي هادي اصلا كاينه طوندونس دابا بزاف غتلقاوها غتولي تبان بزاف عقلو مزيان. غتولي زعما ضيعه. هي اصلا ضيعه ولكن غتزيد تضيع مازال. هانتوما هكا غدير لي شي سانتور من هنايا
بغات تدورها على الكاب كامل، تدورها بغات دوزها غير من هنا ويبقى من اللور بحال ما هكا غتجي مزيان. وهانتوما الساتر لا فريمون زوين. هاد الفروري هنا رطب رطب رطب. هاد الفروري هنا يعجبها بزاف. هذا الصاك ديال لطيفه حتى هو ديال اختي. رائع. كيبان شي مارك. لا خطير عجبني خطير. غنكوموندي اصلا باغي هاد شوفوا هانتوما لا فريمون كولور نيود زوينه صابه خطيره. لا فريمون خطير. فيه هانتوما فيه هكا وفيه بوش لدا الوسط هانتوما بحال هكا. وهانتوما معمرينو باش ما تخسرش لي لا فورم ديالو معمرينو بهذا شيين بعدا في البوكسين وهذا خاطيني. عنده سانتور طويله بحال ما هكا. لا فريمون غزال. وعنده حتى هو هاد لي اون بلاستيك اون ميتال. شوف حتى هي كدار هنايا فريمون غزاله. لا صاك خطير. هادي شحال عزيزه 160 شي 160 درهم بحال هكا. لا فريمون زوين. هانتوما انا ما كيفاش كيبان كاليتي. هادي هنا ديزيسبا زوينه. هما اللي حاطينهم في اللوان كاين في الغوز وفي النوار. لا زوينه زوينه وخفيفه ولا ماتير ديالها زوينه. هانتوما لا فريمون زوينه. ومن الداخل هانتوما رطبه لا زوينه فنه حتى لا كولور بيضاء عادي بيضاء زعما اللي كيفضل الابيض راه غزاله. وجايين ندير لها واحد البونط هنايا. لا فريمون زوينه. اللي كدايره 216. دابا غندوزو الحوايج اللي خديت انا. المهم من هنا من الشوفه حاجه وحده ما عجبتنيش في هادشي. البقيه باينه غادي يعجبني. فولار ما عجبنيش لا كولور. المهم ماشي مشكل. هنا خديت واحد الصريبات. شوفوا بعدا هذه ديالو كيفاش مدايرين. كل بير دايرينها بوحدها في هذه البوشات ديالها بيان اونبالي والله. واعر. واو واعر. 39 هي نيت. لا فريمون واعر. بلون كاسي. وشو كيفاش كيبان شي حاجه كلاس. كيبان شي حاجه كاليتي وكلاس. هانتوما كيفاش داير فريمون زوين. وسوبل. هانتوما شوف كيفاش داير خطير حتى من الداخل واعر. هانتوما دايرين لي واحد هاد زعما الصبابط ديالهم كيكونوا ديجا ديك السميله التحتانيه تيعطيوها لك بحال مساج او ميم فليكسيبل. هانتوما لا فريمون زوين. ومن هنا كتحسوا بيه هذا بحال فيه شبونج بحال باش يجي في المشيه خفيف. لا فريمون غزال. وديري ليه هكا باش تبقى لا فورم ديالو باش ما تخسرش ليه لا فورم. شوف لا فريمون توب كود كور. هادي درت فيها غامر او غادر. واش غتعجبني واش غتجي زوينه واش ما غتجيش زوينه. مي بعدا كتجين انا كيعجبني هاد الكولور ديال الجين. وهاد الماتير كتعجبني ديال الجين حيت كيكون واحد الجين خفيف كيكون واحد الثاني قاصح. مي لا واعره. واعره. هانتوما لا فريمون واعره. شحال كنا خديناها؟ كانت سولدي 154 واقيلا 154 درهم. والجين ديالها اللي كتحسي به واقف وزوين فريمون زوين. هانتوما وهنا ديري ليها اللي عجبني اي حاجه كتكون بوفونط من هنا كتحمق لي. هنا بلي بوطون وفيها سانتور باش تحزن. وجايين حتى لهنا ودايرين لها داك هكا تشرميل. من هنايا داير لها تقطاع ومن هنا ومن هنايا جايه مشنفه. لا فريمون غزاله. لا ما ندمتش عليها والله ما ندمت عليها. والكمام ديالها غزالين. هانتوما والكمام حتى هما دايرين فيهم هاد التكماش. لا فريمون غزاله فنه. هادي كود كور. دابا غندوزو كلشي عندي كود كور. غندوزو دابا لي فولار. المهم هادو هذا ديالي ديالك انتيا. عزه خدات بحال هذاك اللي كانت خدات ديك عجبك هذاك المره. داك ليكرا اللي كانت خدات واحد في البلو مارون. هذيك ديال خطير. عزه كانت خديتي في هذا الكوموند المونطو وهذا ياك الدودون وهذا.
لا فريمون خطير، حتى البلو مارين خطير. هانتوما نفس هذاك اللي اللي كانت خدات في الخزي، خداتو في البلو مارين. لا فريمون زوين. وحتى هذا ديال لا ماتيير كتحسوا بها زوينه وسوبل، ماشي كيزمط ياك. انت جربتيه لبستيه عزه زوين ياك؟ لا زوين زوين كانت. وحتى هذاك اللي خديت انا اللي خديتو ديال الكريب واعر. المهم احنا دزنا ديال عزه، غندوزو دابا اللي خديت انا. خديت هاد الكولور هذا في النقيطات. لا فريمون زوين. يلا غزال هذا. شحال زيد شوفي خطير. خطير وماشي وماشي ثقيل ولا كذا. فن لا فريمون خفيف. هذا عرفتي علاش خديتو؟ خديت هذا الشهر باش وقال يجيني مع داك الصاك ديالي. لا بعيد شويه. لا بعيد شويه. عجبني واحد الصاك حتى هو في هذا الكولور. خديت الشهر هو الاول وعاد ديك الساعه ناخذ ولكن غزال فيه طول ناعم. لا ما تجيش اخلي. ها انتم شوفوا كيفاش داير. هذا هنايا كاين ب 60 درهم ب 70 درهم. شحال خدينا؟ 51 درهم وقيلا 51 درهم باش خديناه. وخديتو نفسه في هذا الكولور هذا، حيت قلبت على هذا الكولور في بزاف ديال الشيلان ما لقيتهمش. والله يا البنات الا خفيف واحد الخفه ما تخيلوهاش، ما كتحسوش بداك الكريب الثقيل، فريمون خفيف. وفيه هاد النقيطات كيجيو زوينين في الشده. النقيطات لاحظتيها كيجيو فريمون غزالين في الشده. هذا المهم عجبني وما عجبنيش لحد الساعه، راه هو مواتي ماشي هذاك الكولور اللي زوين. انت كتنتظر. ماشي هو داك الكولور اللي كتسمى، ماشي هذا الموف اللي كتسمى، ولكن كيبان زوين. غتلبسي شي حاجه كلشي تلبسيه نوار وديري هذا. لا هو ماشي خايب ولكن ماشي داك الموف اللي كنت متوقع. انت عارفه داك الموف اللي عارفه. لا وحتى دابا ملي تحل عاد بان ان موف اخر. حتى ملي كنجموع هانتوما لا فريمون حتى هو زوين. المهم يلبس ماشي على الماتير مي على الكولور. الثالثه والاخيره هذه والله ما عاقله اشنو فيها. المهم ما عنديش انا فيها شي حاجه. جو كرو ما عنديش فيها شي حاجه. عندي فيها شي حاجه اخرى والله ما عرفت. المهم نشوف واش عندي فيها شي حاجه ولا ما عرفتش. وانتي تحلي خلينا نشوفوا شنو هو. هادو ديال صاحبتي. بسم الله. لا زوينه. فنه ما تقيلاش. فريمون غزاله. هانتوما شوفوا كيفاش دايره. فريمون غزاله. لا زوينه غتعجبها. حتى الماتير ديالها خفيفه ما تقيلاش. هذه شحال عزيزه؟ نسيتو شحال عزيزه؟ والله ما بقيتها. 171. هذه وقاله 171. لا ماشي ما وصلش 171 سخوطه. فيها الموف من هنا وهنا الموف لي مونش. لا فريمون زوينه. دابا غندوزو ديال فين هذه صاحبتي امينه. عزات كولور خطيره. هذه شحال عزيزه؟ قال شي 40. لا هذه زوينه. فنه هانتوما صراحه ناخذ لك بحال هذه صافي. فنه والكولور ديالها غزال. هذاك الكولور نيود خطيره فريمون خطيره. تلبسي كلشي تقدر تلبسي كلشي ديريها هي اللي دايره. هذه ديال اختي. هذه علاقه كتبغي تعلق فيها لي فولار وهكا. هذه معروفين موجودين غزاله هي. هادو نضاضر زوينين. كاين كما ثلاثه. كاين 3 مضادر. لا انا ماشي من عندي انا. لا ما عندكش ديال صاحبتي اللي كتبات. لا هادو غزالين. هادو نضاضر. لا فريمون غزالين. شوفوا كيفاش دايرين. لا فريمون غزالين. لا هادو زوينين. شوفوا كيفاش دايرين. شوفي عزيزه. لا زوينه خطيرين. جاك فني. لا فريمون ما قدرتش نوريكم ولكن غزالين. فني زوينين. حتى التصيفط ديال اللين ديالها. لا فريمون شحال دايرين هادو؟
والله ما عرفت. ما يكونش فايتين 50 درهم، ما يكونش فايتين 50 درهم. هادشي شي بوزه شحال. هادو كيعطوك البوشيطه معاهم، والبوشيطه ديجا قاصحه من هنايا باش كتبروتيجي هادوك النضالات. لا فريمون خطيرين، فريمون زوينين. هانتو هاد دايرين امبالاج ودايرين مازال امبالاج اخر. هانتوما اللي كيكون مسدود على هاد البوشيطات ديال النضالات. شوفوا هادو كيفاش دايرين. هادو ديال هادي اوبتيك. هادو ديال من هادو ديال لا زوينين حتى هما فنين. هانتوما ديال هادي شنو ديال هادي ديالي هايلايت. هذا هايلايت. عندهم واحد لا مارك كيعاودوا عليها زوينه ديال شيغلام. كيعاودوا عليها زوينه لحد الساعه باقي ما خديتش. انا دايره شي حوايج في هذا انت جربتيها غادي نزعم فيها. دايره شي حوايج في الباني ولكن غادي ناخذ ان شاء الله نشوف. كيعجبوك هانتوما لومبالاج زعما لا زوينه. هانتوما فريمون زوينه. وبروتيجي ثاني مازال من الداخل. انا خديت شويه هادو نيود حسن حقها. هانتوما فريمون زوين. شحال دايرين هادو؟ 30 درهم. 30 درهم. هادو الهايلايت داير 30 درهم. دابا غندوزو هادي ديال التخسيته، هي ديال لاطيفه. هادي بغوص ديال الظهر وهكا يدوش زوينه، وعندها هاد العيبه هنا حاشه. شتي الا بغيتي تقلبي ديري بها ماساج او ميم طون تفركي بها. هادو حتى هما ديال اللطيفه. هادو اللي كتقول لي جيبي لي انا باغا غير هذاك الصابون، باغا غير تغسل هذاك الصابون. شوف البوكسين كيفاش داير. هانتوما شوف كيعطي فالور للحاجه. لا فريمون زوينين. هانتوما ميديكال. ميديكال. شوفوا هانتوما اللون باش كتعرفوا انه كيجي كتحسي به ماشي قاصح رطب. لا فريمون زوينين. حتى الكولور زوينه. هادو 100 درهم شي 97 درهم بحال هكا. بحال ما كاينش بحال ما هكا. لا فريمون زوينين يستاهلوا الثمن ديالو. هذا صاك. هذا مولات كيف تحطي مولات المونطو ديال هذا الصاك. لا زويون. هذا اللي هذا الطبيعي. هانتوما هاد الصاك حتى هو زوين كتبان لا ماتيغ ديالو زوينه، والسلطه ديالو هكا عريضه. هادوك لي سانتور اللي كاينين دابا بحال هكا تكون جايه بحال الثوب بحال ما هكا. لا زويون حتى هو زويون. منظم كيجيك هكا ينتك. مقاد مصوب زويون. شوف شنو تاني الصاك. هذا بحال الصاك ديالي. هذا بحال الصاك ديالي. هذا شكون خدا؟ هذا خديتو لطيفه اختي واخا لا؟ هذا بحال الصاك ديالي خداتو لطيفه اختي. المهم راه تولي تكون بحالو زوين فريمون زوين. انا جربته خدمت بيه شحال من مره فريمون غزال. وهذا داير شي 134 درهم جو كخوا. داير شي 134 درهم. نفسه خداتو صاحبتي نفس بلا ما نحلو نفس الصاك. هاكي الدفارة فين تشدتو معاهم. ايوا يا لا الصاك اللي كنت كنشوف واش زوين ولا زوين. هذا هو الصاك اللي كنت المهم قلت لصاحبتي كانت بغاتو واختي حتى هي بغاتو زعمتهم انهم ياخذوه ولا فريمون صدق زوين. باقي كاع ما حليتو كيبان زوين. جميل حتى الكولور زوين. شوفوا كيفاش داير وشوفوا كيفاش دايرين ليه كيفاش مأمبالين. هانتوما شوف يجي فيه هكا اليدات كتهزو من هنا. اليدات كتهزو من هنا. نوري من الداخل. حسي من الداخل كيف يدير. هانتوما ما ديريش فيه بوش لداخل، من الداخل قاصح واحد كتحسي به بحال شي جلد قاصح. لا فريمون زوين حتى الكولور خطيره. ودايرين ليه السانتور ديالو طويله.
نفس الصاك خداتو بحالو خداتو اختي نفس الموف. شكون باقي هنا؟ المهم ديال هذا ديال صاحبتي هذا اخر حاجه هادو دي بوت هادو واعرين شحال 36 دا فريمون ماتيغ ديالو زوين فن. هادشي اللي كاين سالينا فيدينا كاع لي بوكس 3 كاملين كلشي زوين. ارتيكل ولا جوج اللي ما عجبونيش، واحد هذاك المونطو ما عجبنيش ما عجبنيش بزاف، وهذاك لا ماشي هذا واعره زوينه هذه دوتونه خطيره هذه اللي لابسه عزيزه بعدا كتبان غزاله لا غزاله، والفولار شويه اللون ديالو ما عجبنيش. مي ابار كلشي نظاظر خطير، ما توقعتش ان النظاظر يكونوا بحال ما هكا، كلشي واعر كلشي غزال. المهم كمان سيدي كلوز ذا دور. زحمه صراحه كبيره لمساليك صحتكم الله يعطيك الصحه. المهم كلشي غزال كلشي زوين كلشي تجمع بعدا، اللي عارف عنده شي حاجه هنايا راه جاي ياخذها. نتلاقاو فيديو جاي ان شاء الله، واللي ما مشتركش في القناه يشترك ويفعل الجرس. وبسلام عليكم، وخليو لي لي لايك، وإلا عجبتكم شي حاجه قوليها ليا تحسن غيفعلوا الجرس. المهم بسلام عليكم، باش نجمعوا هذه الروينه كامله ونتلاقاو ان شاء الله في شي اول اخر ديال شي ضروري غنديروا جاي شي كوموند حاطين شي حاجه في الباني ضروري غادي نديروها. وبسلام عليكم.